نقعد معي ما نقعد نعيط نشش روحي ما نقعد نعيط. يا منيتي سكتينا، يا منيتي سكتينا، كاع خلاص سمعتيهم بلي راك هنا منيتي. ما عرفوك لا كاينه ولا ماشي كاينه، لكن تنقرش عليا على العيد منيتي. تاك يجي الميلود نقولو يجيب لك بدعية يا منيتي، حنط لي حنطك حصلتي في راسي. ها هو هاني العوني وانا هنا تاكلي لي في راسي، نوض لك شعر راسك نقلع حولك باش منيتي محنطه. ها انت تاني يا اخي يا منيتي كنتي تصنتي لي. واه نستنى واه سمعتك قلت لها الميلود يجيب لك بدعية. واه قلت لها انا يجيب لها بدعية وانت شو دخلك؟ هكا هكا قال داك راجلي خلطهم وراه يجيبوا لها لا. ها داك ولا راجلك، ما تقليش روحك انت، خلينا نوض نعطيك صفعة، ما تقليش روحك. عاود الشكل تقولي تاع خنتك تما هاك ما يصيبوكش طير في السما، يصيبوك هداك الشهر تاع اللي داير تاع قبل قارصة قدرك. انا كاع انا خايف ما خاف حتى واحد. بلي فمك انت، راني نهضر معاها بلي فمك ياه هبيت تقاشطو لي هنا هيا ولا لا غاية. هيا انت تاني هني روحك راهي غادي كي دوك يجي الميل تخبروا نقولوا دايرة راهي هنايا، دوك يجي يخبروا ماشي من يديرك بين كرعي ولي بوني فيك تاني ولي انا نسلك فيك ويك ويك ويك. هيا هيا روحي ليا ما تقابلينيش. هيا سهلة خابة قالة خابة خابة الميل هذا قالة من أهلك من واحد جباب زي ياما هيا قاعدة تصدم عليا حنط لي حنطك دوك يجي يخبروا قالة خابة هكا دوك يجي نقول له ما انا قعدت في راسي خليني ما قعديتي وين بايت روحي هاكي في داركم شكون بايت سالك ليس جي طردك لك هنا. هاي طردت يا ما خبر الان اما شوف يا طردت يا ما نروح غادي كاين نروح نولي له ندخل عليه صحيح. ما انتوا وصلتوني ما كوني نقول نقتل فسحة ما صاروا انتو حصلتوني فيه. هاي طيب يا ديك السرونجا انتو ما حصلتوني فيه. ما وانتي بغيتي يا منيتي غير ديري هكا تهربي، راكي عارفة بلي الكناين ما يبغوش يا منيتي، خليتي دارك قعدتي لي هنا قاعدة تلاقمي. شديها خمن ندخل فيها دخلة ما يسيبوهاش، شدي بنت ختو جاي تلاقى. ما تسالينيش انا في دارنا، ما تسالينيش. هيا روحي انت تحسي غيرك ان خاينتك، هيا اجي لدارك هذيك. ديجا انا هنا لما صوحك تقلعي طعي دارك كتزيدي بوضع زحمي ولا طردك. انا رايحة بصح السيمانة ما نقبلهاش هنا، روح الدار يجي راجل يديها تقلعي طعي يديها تجي العيد هذا.